Premier exercice, résoudre les équations suivantes. Première équation, 4 facteur x moins 2 égale moins 2 facteur x moins 3. Deuxième équation, 2x moins 3 sur 3 moins x plus 2 sur 2 égale 2 moins 1 sur 6x. Troisième équation, 2x moins 6 facteur x plus 1 moins 2 facteur 3 moins x égale 0. Quatrième équation, x au carré moins 6x plus 9 moins 3 facteur x moins 2 facteur x moins 3 égale 0. Deuxième question, petit a, vérifie que x au carré moins 4x plus 3 égale x moins 1 facteur x moins 3. Petit b, en déduire les solutions de l'équation x au carré moins 4x plus 3 égale 0. Troisième question, résoudre les inéquations suivantes et représenter les solutions sur une droite graduée. Première inéquation, x moins 3 sur 6 moins x plus 2 sur 4 inférieur ou égal moins 3x moins 8 sur 12. Deuxième inéquation, x racine carrée de 2 plus 2 inférieur ou égal 2x. Troisième inéquation, 2 moins 2 facteur x moins 1 strictement inférieur à 1 moins, entre parenthèses, 1 moins 4x. Quatrième inéquation, 2 moins x sur 3 est strictement supérieur à 3 plus x. باللغة العربية السؤال الأول حل المعادلات الثانية. السؤال الثاني ألف تحقق أن. السؤال باء استنتج حلول المعادلة x أس 2 ناقص 4x زائد 3 تساوي 0. السؤال الثالث حل المتراجحات التالية ومثل الحلول على مستقيم مدرج. عندنا ليكواسيون 4 فاكتور x موان 2 إيكال موان 2 فاكتور x موان 3. في هذه المعادلة اش غادي نديرو؟ واش غادي نفكروا في التعميل؟ واش كاين شي عامل مشترك؟ ما عندناش. إذن لاحظوا جيدا غادي نديرو عملية النشر. On va penser à développer ces produits. إذن 4 fois x moins 4 fois 2. 4 fois x هي 4x. 4 fois moins 2 هي moins 8. Égal. Moins 2 عاوتاني هاد لو برودوي هذا جداء. عاوتاني غادي نديرو لو ديفلوبمون. moins 2 fois x هي moins 2x. moins 2 fois moins 3. عدد سالب في عدد سالب كيعطينا عدد موجب. إذا زائد 2 في 3 هي 6. جيد. إذا حل ديال المعادلة شنو كنديرو؟ اون ايزول لانكوني x، يعني كنعزلو x، كنردو الحدود التي تحتوي على x في جهة، يعني في طرف. إذا هاد موان دو x غنردوه للطرف الأيسر ديال المعادلة، وموان 8 نردوها للطرف الأيمن. كنبدلو الإشارة، ولكن ملي كنحولو ان تيرم دان مومبر فيغ لوتر مومبر اون شونج لو سين. موان دو x غتولي غادي نبدلو الإشارة تولي زائد 2x. إذا 4x بلس 2x إيكال موان 8 غادي نحولوها للطرف الأيمن، غنبدلو الإشارة غتولي زائد 8. إذا 6 زائد 8. 4x زائد 2x هي 6x. 6 زائد 8 6 بلس 8 إيكال 14. ألوغ x مضروب في العدد 6، إذا خصنا نقسمو طرفي المعادلة على عدد 6. ألوغ on doit diviser dans chaque membre par 6. ألوغ 6 sur 6 إيكال 14 sur 6. الطرف الأيسر on simplifie par 6 كتبقى لينا x. 14 sur 6 قابلة للاختزال، غنقسمو على جوج لأن 14 قابل للقسمة على 2، وكذلك 6. 14 على جوج كتعطينا 7، 6 على 2 كتعطي لينا 3. Alors حل la solution de l'équation est 7 sur 3. إذا المعادلة الأولى درناها. المعادلة الثانية 2x moins 3 sur 3 moins x plus 2 sur 2 égale 2 moins 1 sur 6x. كما تلاحظون هنا عندنا أعداد جذرية أو أعداد كسرية. إذا شنو غادي نديرو؟ غادي نفكروا في توحيد المقام. لاحظوا جيدا إلا وحدنا المقام هنايا في الطرف الأيسر ديال المعادلة، المقام الموحد بيان سور هو 6، وعاوتاني في الطرف الأيمن ديال المعادلة غادي نوحدوا المقام اللي هو 6. كاين واحد الطريقة أخرى إلا بغيتو تضربوا هاد الشيء كامل في 6 مثلا هكذا، غديروا 6 فيه، غتضربوا الطرف الايسر والطرف الايمن في العدد 6. هذه طريقه. اذا ولكن انا كنفضل نوري لكم توحيد المقام لان شي وحدين ما غاديش يفهموا. اذا غنضربوا البسط في المقام ناقص البسط في المقام. اذا 2 في 2 x هي 4x ناقص 3 في 2 هي 6 على ماذا؟ على المقام الموحد اللي هو 6 ناقص عاوتاني 3 في x هي 3x. 3 في 2 هي ماذا؟ هي 6 على سور 6.
الطرف الأيمن 2 fois 6 égale 12. 12 sur 6 moins 1 sur 6 x اللي هي موان x sur 6 بكل بساطة. ودابا اش غديروا؟ لاحظوا جيدا عندنا المقام كامل لا في الطرف الايسر والطرف الايمن عندنا فيه 6. اذا نختزلوا مباشرة، نحيدوا علينا المقام، ولكن لاحظوا واحد القضية. هنا غادي نحيدوا المقام، نحيدوا 6، غادي نخليو 4 x ناقص 6. il nous reste 4 moins 6 4x moins 6. ولكن هنايا عندنا موان. اتونسيون، غادي تحيد 6 من المقام، ولكن البسط خصنا 3x غنبدلوا ليه الاشارات تولي موان 3x لان عندنا موان، و6 غتولي غندخلوا عليها موان تولي موان حتى هي موان 6. الطرف الايمن غتبقى لينا 12 لان بحال هادشي ضربنا هادشي كامل في 6، غتبقى لينا 12 ناقص x بكل بساطه. اذا 4x ناقص 3x هي x ناقص 6 ناقص 6 موان 6 موان 6 ايكال موان 12. وهنا الطرف الايمن هي 12 موان x. غادي نجيبو on va déplacer moins x vers le membre de gauche. alors on va changer le signe، غتولي زائد x، وهاد موان 12 غنردوها للطرف الايمن غتولي 12. اذا زائد 12 كنبدلو الاشاره. اذا x plus x égale 2x. 12 plus 12 égale 24. x مضروب في العدد 2، x multiplié par 2. alors on doit diviser dans chaque membre par 2. alors 2x sur 2 égale 24 sur 2. On simplifie par 2, il nous reste x. Alors x égale à combien? 24 sur 2 égale à 12. Alors 12 est la solution de l'équation. إذن 12 هو حل ديال هذه المعادلة. La solution de cette équation est 12. ملي كتلقاو الحل مثلا لقينا x égale 7 sur 3، ولا مثلا هذا الحل x égale 12، غتجيو تعوضوا في الطرف الايسر ديال المعادله، غتحيدوا x تعوضوا ديروا فيه 12، وعاوتاني تعوضوا في الطرف الايمن تحيدوا x ديروا فيه 12 وتشوفوا واش كاين التساوي. الا لقيتوا التساوي غتعرفوا بان الحل اللي لقيتو صحيح، الا ما لقيتوش التساوي عرفوا بان عندكم خطا. اذا فوالا نديروا واحد لا فيريفيكاسيون في المعادله الثانيه. عندنا 2x moins 3، غادي نعوضوا x ب 12. اذا 2 fois 12 هي 24. 24 moins 3 sur 3. عاوتاني x غنديروا فيه بلاصتو 12. الى 12 plus 2 هي 14 sur 2 égale à combien? 24 moins 3 هي 21. 21 sur 3 c'est 7. moins 14 sur 2 14 sur 2 c'est 7. اذا 7 moins 7 égale à 0. غادي نشوفوا عاوتاني الطرف الايمن، غنحيدوا x نديروا في بلاصتو 12. اذا moins 1 sur 6 fois 12. 2 moins 1 sur 6 fois 12 اللي هي 12 sur 6. 12 sur 6 هي 2. alors 2 moins 2 égale 0. والنيت حصلنا على نفس النتيجة 0 0. إذا 12 هو حل ديال المعادلة. إذا ندوزو l'équation numéro 3. On a 2x moins 6 facteur x plus 1 moins 2 facteur 3 moins x égale 0. واش في هذه المعادلة غادي نديرو عملية النشر، يعني غادي ننشرو غنضربو 2x فوا x كتعطينا 2x او كاري والى غير ذلك. او نفكروا في واحد الحاجة، ملي كتكون عندكم الاقواس بزاف دائما فكروا اول حاجة تفكروا فيها التعميل، لا فاكتوريزاسيون. اذا نشوفوا حنا واش عندنا شي فاكتور كومان في هذا التعبير اللي كاين في اليسار. لاحظوا جيدا واش عندنا x بلس 1 معاود ما معاودش. عندنا هاد 2x موان 6 وبقات لينا هاد 3 موان x. كاين شي حاجه ديال التشابه، لان علاش هاد 2x موان 6 هذه اصلا قابله للتعميل لان 2 هو فاكتور كومان، لان هاد 6 هي 2 في 3. اذا الا عملناها بجوج غتكون عندنا 2 عامل، هذا هو العامل المشترك اللي هو جوج، غتبقى لينا x وتبقى لينا موان 3. جيد. اذا 2x موان 6 هي 2 فاكتور x موان 3، ولكن هنا عندنا 3 موان x. اذا الحل شنو هو؟ اما ندخلوا هذا ناقص لداخل، يعني غادي نديروا زائد ومن بعد نديروا هكذا، يعني x موان 3 غيكون عندنا x موان 3 سي لو فاكتور كومان. او بطريقه اخرى هنايا غادي نعملوا مباشره بموان 2، غتكون عندنا 3 موان x. اذا
كيما درنا مزيان، اما نعملوه بناقص 2 او الا عملنا بجوج هنا خصنا ندخلوا هذا الناقص لداخل باش نحولوا الاشاره ديال الحدود اللي كاينه داخل الاقواس. اذا حنا ديريكتومون نعملوا مثلا بناقص 2. اذا هاد 2 اكس موان 6 غادي نعملوا بناقص 2 غتولي موان 2 فاكتور غنضربوا باش نحصلوا على موان 6 غنضربوا في 3 في ناقص 2 هي ناقص 6، وباش نحصلوا على جوج اكس خصنا نضربوا ناقص 2 العدد السالب اللي هو ناقص اكس. فوالا اذا فاكتور اكس بلس 1 موان 2 فاكتور 3 موان اكس. فوالا بينا لو فاكتور كومان اللي هو 3 موان اكس. غندير غادي نأطرو انا جو في لونكادري كوم سا باش يبان لكم. دابا on va factoriser avec 3 moins x. إذا كتبت 3 moins x entre parenthèses لأن تعبير غنحل المعقوفات. شنو بقات ليا؟ بقات ليا موان 2 وبقات ليا x بلس 1 لأن هذا راه جوتا، هذا عملية الضرب. إذا ندير أقواس ونحل أقواس وندير x بلس 1 بكل بساطة. وهنا شحال بقات ليا؟ راه 3 موان x مضروبة في موان 2، إذا باقية ليا موان 2 هنايا. إذا بكل بساطة هادشي كيساوي الصفر. إذا 3 موان إكس فاكتور. ودابا نحيد المعقوفات ندير عملية نشر. موان 2 فوا إكس سي موان 2 إكس، موان 2 فوا 1 سي موان 2، أيا بقات لينا موان 2 إيكال 0. إذا ألوغ سي 3 موان إكس فاكتور موان 2 إكس. عندنا غير واحد الحاجة، غير واحد لو تيرم اللي فيه إكس. إذا موان 2 إكس موان 2 إيكال موان 4. دابا شنو درنا؟ لا بروميير إيتاب من هنايا حتى لهنا درنا لا فاكتوريزاسيون. عاوتاني هنا شنو حصلنا على معادله الجداء المنعدم. اون اوبتوني ليكواسيون دي برودوي نول. ليكواسيون دي برودوي نول هاد لو فاكتور في اكس، هاد لو فاكتور في اكس راه فيه اكس. اذا اش غادي نديرو؟ غنقولوا بان هاد لو فاكتور ايكال 0 و هاد لو فاكتور ايكال 0. اذا 3 موان اكس ايكال 0 و بالعربيه او موان 2 اكس موان 4 égale 0 بكل بساطة. 3 moins x égale 0 cela veut dire غنردو حنا x للطرف الأيمن، غنبدلو الإشارة تولي x. إذا x égale directement 3 و moins 2x moins 4 égale 0. حنا غادي نردو هاد moins 2x للطرف الأيمن غتولي 2x و moins 4 نخليوها في بلاصة لي alors 2x égale moins 4. إذا 2x égale moins 4 يعني x égale moins 4 sur 2. Alors x égale à combien? Moins 4 sur 2, c'est moins 2. إذن هنا عندنا x égale 3. إذن l'équation, cette équation admet deux solutions. هذه المعادلة تقبل حلين ناقص 2 و3. L'équation admet deux solutions moins 2 et 3. بغيتو تتأكدوا دابا ملي كتقولوا او زعما او، ولكن في الجملة في التعبير غتقولوا اي ماشي تقولوا او، ما تقولوش او، يعني تقبلوا حلين ناقص 2 و3. بغيتو تاكدوا غادي تجيو تعوضوا مثلا اكس ايكال 3. الا جيت عوضت انا هنا في المعادله نشوف واش التالي نلقاو صفر. 3 ناقص 3 هاد الشيء عطي لي صفر، ناقص 2 في صفر تعطي لي صفر. غنعوض هنايا 2 في 3 غنحيد اكس ندير في بلاصتو 3 هي 6. 6 ناقص 6 صفر. صفر في عدد هو صفر، صفر ناقص صفر راه صفر. اذا 3 حل ناقص 2 عاوتاني تعوضوا غادي تلقاو صفر. اذا حلول هذه المعادله مع العددين ناقص 2 و3. نمروا المعادله الثانيه. دوزيام ايكواسيون كاتريام ايكواسيون x au carré moins 6x plus 9 moins 2 moins 3 facteur x moins 2 facteur x moins 3 égale 0. كما قلت لكم ملي كيكون عندكم اقواس فكروا دائما واش كاين التعميل. لاحظوا جيدا هذا كامل جداء ستان برودوي 3 فوا x moins 2 فوا x moins 3. شنو هو التعميل؟ التعميل هو تحويل مجموع الى جداء. هذا جداء نساه، هذا ان برودوي. اذا غادي نمشيو نشوف اللي هو مجموع، غنشوفوا هاد x او كاري موان سي x بلس 9 واش قابله للتعميل. نعم. علاش؟ لان هذا التعبير على شكل المتطابقه الهامه. اش من المتطابقه الهامه؟ ليدونتيتي روماركابل نيميرو 2 a au carré
موان 2 ا بي بلس بي او كاري. اذا اللي كتساوي ا موان بي لو تو او كاري بكل بساطه. اذا ا شنو هو هنايا؟ غنكتب لكم انا المتطابقه الهامه الفوق موان 2 ا بي بلس بي او كاري، وهذه مسحوها علينا من هنايا. اذا الا كان اكس او كاري هو ا او كاري، اذا اكس او ا هو اكس، اذا اكس او كاري نخليوه. حنا المتطابقه فيها موان 2 فوا ا، راه قلنا ا راه هو اكس، اذا ا غادي نحيد ا ندير في بلاصتو اكس، ولكن ندير عمليه الضرب موان 2 فوا اكس. راه عندي في التعبير موان سي اكس، وانا هنايا عندي موان 2 فوا اكس اللي هي موان 2 اكس. فاش غنضرب هاد موان 2 باش نوصل لموان 6 غنضرب في العدد 3. اذا لقيت بي اللي هو راه قلنا موان 2 فوا ا فوا بي، اذا اكس هو ا، اذا اكس هو ا وبي شنو هو العدد 3. اذا خصني بي او كاري، اذا هي 3 او كاري بكل بساطه. الباقي غادي ننقلو موان 3 فاكتور اكس موان 2 facteur x moins 3. Alors, l'identité remarquable a carré moins 2ab plus b au carré égale a moins b le tout au carré. Le a c'est bien x et le b c'est bien moins 3. C'est bien 3. Alors, x moins 3 le tout au carré. Moins 3 facteur x moins 2 facteur x moins 3. إذا واش لقينا العامل المشترك؟ بيان سور اللي هو اكس موان 3، باسكو اكس موان 3 لو تو او كاري هي نورمالمون اكس، انا غادي نكتبها لكم باش تبان، هي اكس موان 3 فاكتور اكس موان 3 موان 3 فاكتور اكس موان 2 فاكتور اكس موان 3 ايكال زيرو. ودابا العامل المشترك لو فاكتور كومان باين اللي هو اكس موان 3، ها هو معاود. إذا نعملو ب x moins 3. Alors x moins 3 فاكتور نديرو دابا المعقوفات. شنو باقي لينا؟ قالت لينا هنا x moins 3 نكتبوها بلا ما نديرو الأقواس. باقي لينا moins 3 فاكتور x moins 2، هي نديروها moins 3 فاكتور x moins 2 إيكال هادشي كلشي زيرو. إذا عندنا x moins 3، غادي نحيدو المعقوفات نديرو الأقواس x moins 3 moins 3 facteur x moins 2 on va développer moins 3 fois x moins 3 fois x c'est moins 3x moins 3 fois moins 2 égale plus 6 égale هادشي كلشي زيرو. alors si x moins 3 facteur x moins 3x هي moins 2x moins 3 plus 6 égale plus 3 égale à 0. Voilà, on a obtenu l'équation du produit nul. بمعنى حصلنا على معادلة الجداء المنعدم. إذا هذا le facteur x moins 3 égale 0 ou moins 2x plus 3 égale à 0. إذا غنكتبو x moins 3 égale 0 ou اللي بالعربية أو moins 2x plus 3 égale 0. x moins 3 égale à 0 cela veut dire que x غادي نردو moins 3 للطرف الأيمن غنبدلو الإشارة تولي 3 و moins 2x plus 3 égale à 0 كتعني بأن غنديرو حنايا moins 2x égale moins 3 غنردو 3 للطرف الأيمن. إذا x égale 3 و x égale à combien؟ عندنا x مضروب في العدد ناقص 2، إذا نقسمو طرفي المعادلة على العدد الناقص 2، إذا ناقص 3 على ناقص 2 اللي كتساوي شنو؟ كتساوي 3 على 2. ناقص على ناقص كيعطينا موجب. إذا المعادلة تقبل حلين 3 على 2 و3. L'équation admet deux solutions 3 sur 2 et 3. Deuxième question, petit a. Vérifiez que x au carré moins 4x plus 3 égale x moins 1 facteur x moins 3. هذا السؤال كيعني تحقق أن x أس 2 ناقص 4x زائد 3 كتساوي x ناقص 1 عامل ل x ناقص 3. كيقول لك تحقق ماشي باين. إذا اش غدير؟ واش غادي تنطلق من الطرف الأيسر باش توصل للطرف الأيمن أو تنطلق من الطرف الأيمن باش توصل للطرف الأيسر؟ أسهل طريقة قال لك تحقق. شكون اللي ساهل؟ إلا بغيتي تنطلق من الطرف الأيسر باش توصل للطرف الأيمن خصك دير عملية التعميل
هنا غادي تعمل الا كنتي تعرف مزيان طبق المتطابقه الهامه الثانيه غادي توصل لهذا التعبير اكس ناقص 1 عامل اكس ناقص 3. ولكن في التحقق اسهل حاجه انطلق من الطرف الايمن. عندنا علاش غدير عمليه النشر، غضرب اكس في اكس، اكس في ناقص 3 ناقص 1 في اكس ناقص 1 في ناقص 3 غادي تحصل على اكس اس 2 ناقص 4 اكس زائد 3. اذا فوالا اش غادي نديرو حنايا بور فيريفي. غنقولوا اون غنبداو حنا من الطرف الايمن اكس موان 1 فاكتور اكس موان 3. غنديرو عمليه النشر. اون فا ديفلوبي سو برودوي اكس فوا اكس، اكس au carré x fois moins 3 c'est moins 3x. وعاوتاني ندوزو للعدد الاخر لو تيرم موان z fois x c'est moins x et moins z fois moins 3 moins par moins c'est un nombre positif alors plus 3. اذا هادشي شحال كيساوي alors x au carré moins 3x moins x égale moins 4x. شي واحد ما كيعرفوش بقى تحسبوا بقى تجمعوا الحدود التي تحتوي على المجهول x مع x والاعداد بوحديتها. moins 3x moins x اللي هي مثلا x فاكتور غنعملوا ب x moins 3 moins 1 moins 3 moins 1 هي moins 4 fois x هي moins 4x. اذا moins 4x plus 3. فوالا راه قد بينا on a bien vérifié que x au carré moins 4x plus 3 égale x moins 1 x moins 1 هنايا facteur x moins 3. السؤال B. On déduire les solutions de l'équation x au carré moins 4x plus 3 égale 0. قال لك استنتج حلول المعادلة x أس 2 ناقص 4x زائد 3. راه هاد الاستنتاج انطلاقا من السؤال السابق. علاش؟ هاد x au carré moins 4x plus 3 راه كتساوي x ناقص 1 عامل ل x ناقص 3. إذا اش غادي نديرو؟ غادي نجيو نحطو نقولو اون غنحطو حنا المعادلة هي الأولى x au carré moins 4x plus 3 égale 0. اش غنديرو؟ غنعوضو هاد x au carré moins 4x plus 3 باش غادي نعوضوها نعوضوها ب x ناقص 1 عامل ل x ناقص 3. إذا نكتبو الوغ x moins 1 facteur x moins 3. إذا فوالا كتساوي صفر. لأن علاش عملنا هاد x أس 2 ناقص 4x زائد 3 هادي كتبان لينا بحال هي معادلة من الدرجة الثانية الأس هو 2، ولكن بعد التعميل راه بحال عملنا ولات معادلة من الدرجة الأولى اللي هي معادلة الجداء المنعدم ليكواسيون دي برودوي نول. ولات ساهلة. إذا ليكواسيون دي برودوي نول كنقولوا هاد لو فاكتور هذا كيساوي صفر أو هذا كيساوي صفر. إذا بكل بساطة غنقولوا x moins 1 égale 0 ou x moins 3 égale 0. x moins 1 égale 0 cela veut dire que x غنردو moins 1 للطرف الأيمن غنبدلو الإشارة تولي 1. x moins 3 égale 0 غنردو moins 3 للطرف الأيمن غتولي 3. إذا الحلول ديال هاد المعادلة هما 1 و 3. إذا ليكواسيون admet de solution 1 et 3. بغيتي تأكد غادي تجي تعوض هنايا في الطرف الأيسر تشوف واش غتوصل للصفر. غنحيد x ندير في بلاصتو 1. 1 أس 2 هي 1 جيد. ناقص 4 في 1 هي ناقص 4 زائد 3. 3 زائد 1 هي 4 ناقص 4 كتعطيني النيت الصفر. إذا 1 حل. شوفوا 3 x أس 2 غندير 3 نعوض x ب 3. إذا 3 أس 2 هي 3 au carré c'est 9. 4 fois 3 c'est 12 plus 3. 9 plus 3 c'est 12. 12 moins 12 égale 0. إذا النيت هو اللي عندي. إذا الحلول اللي لقيت صحاح.